السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو تكونوا يا ربي في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. فيديو جديد اخوتي ونهار جديد. نتوما بنات الفران عندها حامي، شفتوا كتشطب العافية لهاد الجي وكترمي هنايا. خالد ربي كسيزه. شوف ماشي معرف كيما الله. دابا هو الثاني كان فيها الاول، دابا جدو كسيرات لصقت في كسيرات، انا وقعت واحد النهار طحت بيا انا وعيد ودي وفايت لصقات له كسيرات الدور وكيتهز به وكيضرب وكيضرب في ديك الدحدحات ديال هي كترمي الخبز. شوفوا تبارك الله الخبز كتحمق. صافي طيب كيف كتحمق جات. شوفوا البنات على خبيز، يا سلام. صافي حيدها. شوفوا دابا البنات الخبز طابت لها، بدات كتجبدها. فنه المهم كتكونش باقا ما طابتش من تحت، كتقلبها ولا كتوقفها هنا هانتوما كطيب. ها انتم يا البنات تشوفوا على خبز في الطبيعة. ها انتم شوف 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 كتحمق، يا سلام. ما شهيتكم فيها يا البنات، كتجي من الداخل مفشفشه بيضة كتحمق. شوف فيها يا البنات واحد التحميره كتحمق غزاله. شوف الله يعطي المرض خويا. شوفوا البنات شوفوا التحميره فيها ديال القلب كتحمق ما شاء الله. شوفوا شوفوا ما يمكنش اخوتي ما تشهاوش هاد الخبز. شوفوا ما شاء الله كي مدلوكه عندها فنه. هانتوما لا والو. شوفوا راه الخبز، شوف كي دايرة. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيها الصحة غزاله. والخبزه البنات ديال الزرع، الخبز ديال الزرع البنات كتجي كتهبل غزاله فيما درتوها. واخا الخبز واخا كتخبزوها في الفران لداخل كتجي غزاله، حيت الخبز ديال الزرع غزاله، ولكن حتى هي دايرة لها دلكه ديال القلب غزاله. المهم البنات نتوما عارفين ما يمكنش ما هي كلشي اللي واقف حداها كيتسنى الخبز سخونة، كلشي خصو الخبز سخيخنه. هانتوما شكون اللي بغى الخبز؟ انا. كلشي قال انا. المهم هي تقسم لكم مرت حبيبك. نهار جديد وفيديو جديد. المهم دابا العشية البنات كنوجد معكم ال goûter. المهم كنوجدو كاسكروط، عندنا هنا مسمن. المهم البنات المسمن كانوا في الفريكو، كتعجنوا مرت خويا كديروا في الفريكو. كثرت عليكم مرت خويا. المهم مرت خويا كتعجنو كتوجد المسمن بكثرة وكديروا في الفريكو، ملي كنحتاجوه كنجبدوه. المهم هي عمرنا اتاي. ايوا هنايا وجدنا اللي قسم الله وصافي. ها نتوما كنوجدو goûter والشنيك اللي وجدت معكم قبايل هانتوما. ايوا صافي والخبز كتسخن. ايوا نحطو كاسكروط. هانتوما هادي الملوخيات البنات دايروهم غير بالدقيق، غير بال force. وتبارك الله كيمورقين فنين، ما دايرة لهم لا سميده لا حتى شي حاجة. شوفوا الصلاة على النبي. والماكله ديالهم البنات كيجيو واعر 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 بزاف صراحة. انا ما كنديروش غير بال force، كنديرو بال force والسميده. شوفوا تبارك الله دايرة هي غير بال force، جاي كيحمق. شوفوا شوفوا ما شاء الله، انا الصراحة حمقني. شوفوا شوفوا الصلاة على النبي. الله حسون البنات. شوفوا كيمورق. شوفوا تبارك الله عاوتاني. شوفوا ما شاء الله. شوفوا المهم هكا كيتقرمل. طلقتو كان البنات جامد وطلقناه بالميكرو صافي. ممكن جبدتو من الميكرو ودرتو هنايا في المقيله يسخن. الميكرو كيطلق الحاجة ملي كتكون هكا جامدة كيطلقها. ايوا كدرناه في المقيله باش يزيد يتقرمل. ايوا هادشي اللي كاين البنات. شوفوا اتاي نتوما البنات. ايوا السلام عليكم اخوتي. المهم ما كملتش معكم الفيديو البارح، المهم اخوتي نكمل هذا النهار الثاني غادي نشارك معكم دابا العشية. اخايا الصغير قال لي والو ديري لي بيتزا، دابا كندير ليه البيتزا. المهم هنايا عجنت les pâtes راني مشاركاها معكم شحال مرة. شوفوا تبارك الله شحال درت، 1 2 3 4 5 وجوج في الفران. المهم حتى عاد تفكرت نصور معكم. هنا عندي البنات la sauce كطيب، ندير la sauce. هنايا عندي فلفله البنات وبصيله، عندي الصوطه، ودابا درت لهم شوية ديال القزبر والزعتر. المهم البنات la sauce غادي ندير النص، والنص غنديرو ب la sauce ديال المطيشه، والنص غنديرو بهذيك، والنص غنديرو ب la sauce béchamel. هانتوما المهم نتوما راكم عارفين les pâtes وكلشي نجربه معاكم شحال من مرة. وشحال انتينا كنتي كديري بيتزا وانا عاد جيت نوريكم كيفاش كديرها. ايوا صافي. دابا مرت خويا كتقطع الدجاج باش نديرو بالدجاج. ايوا صافي. المهم انا شاركت معكم الطريقة، المهم شاركتهاش معكم من الاول البنات، وانتم نتوما عارفين البيتزا اللي شحال من مرة شاركتها معكم من الاول حتى الاخر. المهم نسيت عاد فكرت نصور معكم. المهم عندي هنا لاصوص وكلشي. هانتوما البنات هنايا لادند نسوطيوه. المهم شوية نديرو له لادند بيتزا، شي نديرو لها لادند، وشي البنات نديرو لها الكاشير. المهم هذا لادند نديرو في الزيت تشحر. المهم الروينه هنا عندي باقا العجينة، يلا بديت كنطيب. وهذا البنات عندي هنايا البصيله وفلفله مسوطيه، الروينه والبلباله خوتي. هانتوما البنات انا ساليت les pâtes العجينة ديالي، طيبتها نص طيابه صافي. شوفوا تبارك الله شحال درت. المهم البنات درت la sauce. البنات انا وجدت la sauce béchamel هنا، و la sauce عادية. عندي هنايا فلفله وبصيله ولادنت والكاشير باش غادي كل حاجة شنو غندير ليها. المهم شي غندير له la sauce béchamel، شي باغي la sauce béchamel، شي باغي la sauce عادية. المهم غادي نعمروهم كل واحد شنو بغا. هذه البنات ديال la sauce béchamel كتجي خفيفة كتحمق، حتى la sauce عادية ديال العادية راكم عارفين كتجي مزيونه، ولكن اللي بغى يبدل ويدير شي حاجة مختلفة ماشي ضروري دائما la sauce. بنادم كيبغي ينوع شوية وكيدير لوليداتو شي حاجة مختلفة شويش. هذه انا بعدا البنات حمقاتني la sauce béchamel الصراحة، كتجي خفيفة خفيفة بزاف فنه كتجي، وكتجي معلكه la sauce ديالها مع فيها البنات الفرماج. درت لها جوج فرماجات والحليب والنشا، شوية الابزار مليحة. شوفوا كي جات البنات معلكه، ومعلقة ديال الزبدة من طابت، درت معلقه كبيرة ديال الزبدة وسميتو الزعتر. هذا عفوا هذا الزعتر وشوية ديال، وفي الاخر كاع حتى كنطفي عليها، حتى كنطفي كاع كندير معدنوس، كديروا شوية ديال المعدنوس طري ما كطيبوش كاع، كتجي البنات فنه فنه فنه. هانتوما مرت عمي مرت خاي بغاتها عجباتها هذيك النهاريه كنت عطيت الوصفة لاختي وداروها مع بعضياتهم وعجباتها. ايوا صافي قالت لك بقات هي هادي. ايوا درنا كل شوية نديرو شوية اللي بغى ياكل. الله الله. فيها البنات la sauce. المهم حطيتهم البنات كاملين باش ندير ليهم تعميره واحدة، ما بقاش ندير كل وحده ونطيب كل وحده، نعمرهم هذيك الساعة نبقى نطيب في مرة، نطيب جوج بجوج لحقاش طايبين البنات. دابا ندير ليهم غير يذوب هذاك الفرماج ويتعلك صافي صافي. هما البنات انا درت la sauce béchamel صافي. دابا غادي ندير الخضرة اللي صوطيت. هذا ولا خلعك. ها كاين شي ماء زيتون هذا. هانتوما البنات حنا درنا la dinde الزيتون، دابا الكاشير. المهم حط الخليطه تجي يعني يجيو فيهم كلشي اي حاجة، شوية شوية من الحاجة كيجيو بنانين فنين. عاد نديرو البنات الفرماج. لا فؤاد لا هانتوما شوفوا البنات انا منظر فيهم يا سلام. شو تبارك الله درنا 7 لحقاش تبارك الله مع الوليدات. يلا يلا هادي هانتوما دابا الفرماج ديري مع الجنب الدرج باش البنات دايرينهم القوطي. شوف حك خويا فؤاد هو اللي انتما خوتي، خويا هو اللي قطع هاد الفرماج حكو وحكوا لي الجهة الكبيرة. شفتو كي جا؟ يعني عرفت ديك اللعيبة اللي كتكون ديال الفرماج هكا طويلة كاملة، درنا حكها وحكها بالطريقة بديك الحكاكه الكبيرة، ما كتحك في الحكاكه الجهة الصغيرة كيعطي بزاف كيجي زوين. ولكن معليش هو غادي يذوب في الفران. ها انتم البنات انا غنديرهم في الفران عندي باش يذوب ليا، نحكوهم شوية زعتر من الفوق ونديرهم في الفران صافي. الا قطع انتم البنات انا كان الفرماج سمحوا لي، البيتزا ديالنا ها انتم البنات هي طابت وجبدناها. المهم كنقطعوها، ها هي la sauce ال béchamel البنات، شوفوا كي جات كتحمق. المهم البنات طابوا 3 و4 باقيين في الفران. المهم اخوتي نخليكم غير هنايا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. شكرا لكم، شكرا على المتابعة ديالكم، على ال partage ديالكم، على les likes. ما تنساونيش اخوتي بواحد ال commentaire زوين وال partage للقناة، وفضلا وليس امرا. الله يجعلكم يا ربي في ميزان الحسنة، وشكرا من القلب ومع السلامة الحبايب ديالي. bye bye عليكم.